أنا استحقاقي عالي. فكرة كلمة أنا أستحق بتاعت لوريال باريس هي عمود من عواميد شخصيتي وروحي وكياني كله. إنه أنا فعلا أستحق الأفضل، الأحسن، الأجمل. أستحق كل حاجة، فده عندي من زمان. لكن ما كنتش عارفة هكون فين وإزاي. كل اللي عملته إني سعيت إني أحافظ على نفسي، أحافظ على عقلي، على روحي وعلى قلبي وعلى جسدي وعلى كل حاجة فيا، بحيث أقدر أكون أستاهل الاستحقاق. أغلب الناس بتفكر إن الاستحقاق ده بيحصل لما تقف قدام المراية 4 5 ساعات تقعد تقول أنا أستحق، أنا أستحق، أنا أحب نفسي، أنا أستحق، لحد ما يلبسك جن عاشق يوريك الاستحقاق اللي أو بقى تلزق حكمة بالإنجليزي على السرير، وحكمة على الدولاب، وحكمة في الحمام، وتقعد تقرا فيهم رايح جاي. اقرأ كتاب مش عارف إيه، اتفرج على فيديو مش عارف مين. كل الكلام ده هجص مش حقيقي. أنا جاي أقولك إزاي يبقى عندك استحقاق عالي. أنا جاي أقولك يعني إيه أصلا استحقاق بجد، وإزاي تكتسبه، إزاي تبقى الإنسان اللي أنت عايز تكونه. تعالوا نسمي بالله ونبدأ ونقول: ما هو الاستحقاق؟ هو شعور أو اعتقاد إن الشخص يستحق حاجة معينة، حب، اهتمام، معاملة خاصة، مكانة خاصة، إلى آخره. بس كده؟ لا، مش بس. الموضوع ده فيه شعرة صغيرة جدا بتفصل بين إن يكون عندك استحقاقية صحية تحقق لك أحلامك وتوصلك للي أنت عايزه، وبين إنك يكون عندك استحقاقية زائفة تبوظ لك حياتك وتخليك مكروه من الناس اللي حواليك. تعالوا نشرح الفرق بين الاتنين علشان نفهم أكتر. الاستحقاق الزائف هو إن الشخص يكون شايف نفسه يستحق حاجة معينة وهو مش جدير بيها. هي مش بتاعته عشان يستحقها، ما عندوش حقية إن هو يفكر كده أو يعيش الدور على الأساس ده. يعني إيه؟ يعني أنا شخص تافه، باصحى من النوم ألعب وأنام، ما عملتش حاجة في حياتي خالص، بس أنا عايز الناس تعاملني معاملة مختلفة، صحابي كلهم يعملوا كل حاجة أنا عايزها ويرتبوا حياتهم على مزاجي. عايزك تعاملني معاملة فائقة، تعاملني معاملة ملكية، لما أدخل مكان الناس يحطوني على راسهم من فوق. ولو ما عملتش كده يبقى أنت شخص وحش وأنت غلطان في حقي. طيب ماشي، أنا هاعمل كل ده ليه؟ أنت مين؟ عملت إيه؟ بتقدّم لي إيه؟ ما فيش حاجة، أنا مش باقدّم لك أي حاجة وأنا ما عملتش حاجة، بس أنت مُجبر تعمل ده. عادةً بنلاقي الاستحقاق الزائف ده في الأهل السامين، أو الناس الفاشلة اللي ما عندهمش حياة، أو الناس الناقصة اللي هم ما يستحقوش أصلًا نعاملهم خالص. تلاقي الناس دي بتعمل مشاكل من اللاشيء، علشان يعوّدوا اللي قدّامهم إن أي حاجة هتحصل عكس رغبتهم وعكس اللي هم عايزينه وشايفينه يبقى غلط ولازم ما يتعملش، وآخرته هتبقى مشاكل ونكد وقرف ومصالحة. الناس دي دايمًا قماصين، أي حاجة تحصل يتقمصوا، وعايزين بقى كل شوية تقوم تصالحهم وتداديهم وتطبطب عليهم، ولهوي! وبرضه تلاقيهم كل شوية يعلّقوا على حاجة أنت بتعملها، أنت كلمتني بطريقة مش قد كده، أنت بصّيت لي بطريقة مش وأنت بتتعامل عادي، وعادي أنا ممكن أكون كويس جدًا وباحبك جدًا، بس أنت كل شوية تطلع تقول لي لأ ده أنت بصّيت لي بالشكل ده، أنت كلمتني بالشكل ده، أنت وتقعد بقى تطلّعني غلطان. الناس دي وأنت قاعد معاهم بتحس بتوتر، ما بتكونش مرتاح، قاعد كده بتفكّر في كل حاجة قبل ما تقولها، عشان خايف تحصل مشاكل، خايف يتقمصوا، خايف يزعلوا. والاستحقاق الزائف ده بيكون بسبب التكبُّر، النقص، مشاكل في التربية، حاجات كتيرة أوي عايزة لها حلقة لوحدها. إيه بقى الاستحقاقية الصحية وإزاي نتدرّب عليها ونكتسبها فعلًا؟ هي يا عزيزي إنّك تشوف نَفْسك بتستحق حاجة معيّنة، بس فعلًا تكون عندك المقوّمات اللي تخلّي عندك أحَقية بالشيء اللي أنت عايزه. طَب أنا دلوقتي يا أدهم نِفْسي في حاجة معيّنة أو عايز حاجة معيّنة، بس أنا ما عنديش المقوّمات، يعني أنا ما عنديش الأحَقية بالشيء اللي أنا عايزه. هنا بقى إحنا بنبدأ نشتغل في كل حاجة، بجسمنا، بعقلنا، بروحنا، علشان نخلّي عندنا الأحَقية بالشيء اللي إحنا عايزينه. هي دي الاستحقاقية. فهمتوش كلامي؟ تعالوا بقى نتعمق شوية وهافهّمكم. أنا دلوقتي كأدهم شايفني أستحق شيء معيّن، بس ما عنديش حاجة ليه، فأنا بابدأ أشتغل على كل حاجة في حياتي عشان أخلّي عندي أحَقية بالشيء ده. هنا كده إحنا دخلنا في الشغل على الاستحقاقية. مش هاقول لك اقف قدّام المراية وحِب نَفْسك، مش هاقول لك الزق حِكَم واسمع الفيديو ده واتفرّج على الراجل ده واقرا الكتاب ده، لأ. الكلام ده كله هجص وأنا جرّبته كله وما نفعش. اللي نفع معايا هو اللي أنا هاشرحه لك دلوقتي. أنا كأدهم
ما عنديش نظرة بعيدة أوي للمستقبل، ماشي؟ يعني أنا ما أعرفش أنا أستحق السلطة والّا أستحق الشهرة والّا أستحق الثراء الفاحش، باختار الصراحة. بس في أساسيات أي حد لازم تكون عنده. أنا أستحق أكون مبسوط، أنا أستحق أكون حاسس بالأمان، أنا أستحق أكون متقدّر والناس بتحترمني، أنا أستحق صحتي تبقى كويسة، أنا أستحق الناس تعاملني بشكل كويس، أنا أستحق أكون حد كبير ومتشاف في المكان اللي أنا فيه. في مشكلة في الكلام ده؟ استحقاقيات حلوة جدًا. طب أنا فيّا إيه علشان أستحق الحاجات دي؟ الحاجات دي بتكون عند شخص تعب أوي في حياته وفي علاقاته وفي شغله عشان يكوّن استحقاقه بالحاجات دي. أنا عملت إيه؟ ما عنديش. فعشان أوصل لكل ده وكل الحاجات اللي أنا شايفني أستحقها، استخدمت حاجة واحدة بس، وهي إني أسأل هل أنا أستحق ده والّا لأ؟ أنت شايف إنك تستحق تكون مبسوط في علاقاتك، مرتاح، حاسس بالأمان، شخص ذو قيمة، يبقى تعمل كل حاجة علشان تنال الاستحقاق ده. أنا أستحق علاقة صحية أقدر آخد وأدي فيها، أكون مقبول بعيوبي كلها، أكون عارف أحل المشاكل اللي بينا بشكل صحي، أمارس كل جوانب العلاقة الوحشة والحلوة بشكل آمن، أيا كانت بقى العلاقة، حب، زمالة، صداقة، هو ده اللي أنا أستحقه. معنى كده أي حاجة تانية عكس الحاجات دي كلها مرفوضة نهائيًا. ابعد. طب أحاول، طب أضبّط، طب إيه، طب لأ، أنت تستحق أحسن حاجة، يبقى تبعد عنك أي علاقة مؤذية أو أي علاقة بتشتتك إن أنت يكون عندك أحسن حاجة. أنا شايف إني ما أستحقش حاجة وحشة، يبقى أبعد عن الحاجة الوحشة بدون أي تنازلات، لإني ما أستحقش أتنازل، ما أستحقش آجي على نفسي. أكون لوحدي أحسن ما أزعل وأتأذى. شُفتوا الاستحقاق بقى صعب إزاي؟ ما بيهزرش، استحقاق قاسي، يا يا لأ. مش هاقف قدّام المراية حِب نفسي، أنت جامد، حِب نفسك، أنت ناجح، أنت بوم بوم بح. الشعرة بقى بين الاستحقاق الصحي والاستحقاق الزائف في الحتّة دي هي هل أنا في علاقاتي أيًا كان نوعها باحترم اللي معايا، باقدّره، بالبّي رغباته، باكون مسؤول حق المسؤولية في هذه العلاقة، باعامل الطرف التاني كما أحب أن يعاملني والّا لأ؟ أنا باعمل كده يبقى أنا خلاص عندي أحَقية بالاستحقاق، أنا شايف أنا شخص بادّي ومحترم وباقدّر، يبقى أنا كمان أستحق علاقة صحية زي ما أنا بادّي للناس. أنا كده بُشبع استحقاقي وعندي أحَقية ليه، أنا عندي كده أحَقية بالعلاقة الصحية. أنا بقى ما باعملش كده وابن كلب بقى وعمّال أتأمّر وأتخانق وأول مشكلة تحصل أقوم رامي ترابيزة في وش اللي معايا، لأ يبقى أنا أستحق علاقات وحشة، أنا كده أنا ما أستحقش علاقة كويسة، أنا ما عنديش أحَقية ليها، أنا كده مش باقدّم حاجة تناسب الاستحقاقية اللي أنا عايزها، أنا كده باكدب على نفسي وكده أنا عندي استحقاقية زائفة زي الناس الtoxic اللي أنا قُلت عليهم في الأول. على فكرة السعي وراء الاستحقاقية في العلاقات ساعدني بشكل كبير جدًا، أنا خرّجت ناس كتيرة جدًا من حياتي بسبب إني سألت سؤال واحد، هل أنا أستحق إن هُم يكونوا في حياتي؟ هل أنا أستحق اللي هُم بيعملوه فيّا؟ فلقيت إن الإجابة لأ، فتلقائي بعدت عنهم، وكان تَمَن ده الوحدة، الزعل، شوية غضب، بس أنا شايف نفسي أستحق علاقة كويسة، علاقة محترمة، علاقة آمنة. يبقى ما اتنازلش عن رغبتي دي أبدًا، ما اتنازلش عن استحقاقي، لإني لو تنازلت عنه ماشي، هابقى فعلًا ما أستاهلوش، هابقى فعلًا أستاهل الناس الوحشة اللي في حياتي. وطبعًا الاستحقاق مش في العلاقات بس، الاستحقاق في حاجات كتيرة زي الشغل. تعالوا أحكي لكم تجربة عندي أنا. أنا مش مشهور ولا أنا معروف، بس اللي أقدر أأكده إن أنا دلوقتي على السوشيال ميديا أنا مش في المكان اللي بدأت فيه. فُل، حلو الكلام. أول ما بدأت تقريبًا كان عندي 1000، 2000 متابع على التيك توك مثلًا، وكانت المشاهدات بتاعتي بسيطة جدًا. فجات لي صفحة قالت لي: "آدم اعمل لنا إعلان." انبسطت، يا نهار أبيض! أول إعلان في حياتي، أول مش عارف إحنا مش هنبعت لك فلوس، اعمل لنا إعلان والمنتج كفاية عليك. قشطة، انبسطت وعملت إعلان وإيه، كنت فرحان جدًا. بعد كده كبرت شوية،
الصفحة دي جات لي تاني، يالّا يا أدهم اعمل لنا إعلان ببلاش برضه، طيب ماشي تاني ببلاش، إيه المشكلة؟ لحد ما بقيت الشخص اللي أنا عليه دلوقتي. الموقف ده حصل من شهرين، يعني على السوشيال ميديا أنا الشخص اللي أنتم شايفينه دلوقتي. فالصفحة دي جات لي تاني يالّا يا أدهم اعمل لنا إيه إعلان عن المنتج بتاعنا. حاضر بس أنا عايز فلوس، أنا عايز فلوس بقى، ده شغل من حقي، أنا مش هينفع أمشّي كل حاجة ده لله وللوطن، أنا كده مش هاكسب. اتضايقوا واتعصبوا، إزاي إحنا مش متفقين على كده، يعني إيه إحنا مش متفقين على حاجة، أنا دلوقتي عندي كذا وكذا وfollowers كذا ومشاهدات كبيرة فلازم آخد فلوس. طبعًا ب ب ب مش بطيب خاطر قالوا لي خُد 500 جنيه بس تنزّل لنا فيديوهين وتعمل لنا mention وتنزّل فيديو هنا وفيديو هنا ومش عارف إيه، كان ناقص ييجي يقولوا لي تعالَ امسك لنا الmarketing في الشركة كمان. بس لأ، أنا ما استحقش ال500 جنيه دي. 500 جنيه إيه؟ ده أنا وأنتم عارفين، الناس اللي ما تفهمش في السوشيال ميديا أصلًا، عارفين إن أي حد بيطلع يعمل إعلان أقل حاجة بياخد ب7000، 8000، 10000. ده إحنا كلنا كده عارفين، يبقى أنتِ تدوني 500 جنيه؟ 500 جنيه يا ولاد طبعًا رفضت، وهُم مشوا، مع إني كنت محتاج الفلوس جدًا، بس لأ، ما تنازلتش عن استحقاقي. أنا لو هاعمل إعلان لحد على مثلًا أي صفحة من صفحاتي، يبقى أنا أستحق معاملة محترمة، أستحق فلوس كتير، وأستحق تقدير أكبر من الفلوس الكتير، أستحق المنتج يكون مناسب ليّا ومناسب للناس اللي بيتفرجوا عليّا، لأن الناس اللي بيتفرجوا عليّا مش قليلين برضه. أنا أستحق يكون ليّا مكانة كبيرة ومعاملة محترمة على السوشيال ميديا مثلًا وفي كل حتة الصراحة، لإني أنا بنيت وتعبت في الموضوع ده، وفعلًا وصل إنه يجيب نتيجة كويسة ومشاهدات كويسة وعندي متابعات الحمد لله كويسة. لو تنازلت عن ده يبقى أنا ما أستحقش كل اللي أنا فيه. ورفضت العرض وما جاليش الإعلان، وفعلًا رفضت العرض وما جاليش إعلانات بعدها، بس أنا استحقاقي هو اللي معايا، هو اللي أنا عايزه مش هاتخلى عنه. تعالوا بقى نشوف الشعرة في الحتة دي، أنا عايز bring up الشعرة دي كل شوية عشان هي مهمة جدًا، جدًا، جدًا. تعالوا بقى نشوف الشعرة بين الاستحقاقية الصحية والاستحقاقية الزائفة في الموقف ده. أنا كل شوية هافكّركم بالشعرة دي لإنها مهمة جدًا. أنا واحد عندي 1000 follower على التيك توك ومشاهداتي يا دوبك 1000، 2000 مشاهدة على كل فيديو. جالي إعلان بس ببلاش، قالوا لي خُد المنتج واعمله لنا. هل أنا أستحق أتشرّط؟ أنا عايز 100.000.000$، أنا عايز 20,000 جنيه عشان أعمل لكم، لأ، ما أستحقش، أنا عندي إيه أتشرّط بيه؟ لو عملت كده يبقى ده استحقاق زائف، لإني مش هاكسب حاجة، ولإني ما عنديش أحَقية بالفلوس اللي هاخدها. ده هُم الشركة كمان هيبعتوا لي منتج وعايز آخد فلوس على 1000 متابع ولا حاجة. دلوقتي بقى أنا عندي الحمد لله فوق ال250,000 متابع، ده غير الناس اللي عارفاني بس مش عاملة لي follow مثلًا. بقيت متشاف ومعروف نوعًا ما الحمد لله، النوع اللي يرضيني. فهنا بقى أنا أتشرّط، لإن دي تبقى استحقاقية صحية، أنا عندي استحقاق، عندي أحَقية، أنا آسف، عندي أحَقية بإن إني أتشرّط وأعيش الاستحقاق بتاعي، لإني تعبت عليه وبنيته وعندي المقومات. شُفتوا الفرق بين الاستحقاقية الصحية والزائفة؟ أنا عملت إيه هنا؟ أنا تعبت وبنيتها، أنا شايف نفسي في حتة فباجري عليها. شُفتوا أنا عملت إيه؟ حطيت في دماغي إني أستاهل أحسن حاجة وأفضل معاملة، وخلّيت حياتي تناسب الاستحقاق. أنا قُلت لكم ده وباعيده تاني عشان دي أهمية الاستحقاق اللي إحنا بنسعى له، مش بنقف قدّام المراية ونقول له تعالَ، أوكي؟ هي دي الفكرة الأساسية للاستحقاق. أنت بتحط حاجة في دماغك وبتسعى إنك تخلّيها حقيقية بقراراتك ورغباتك واختياراتك لكل حاجة، بكل حركة بتعملها، بكل فكرة بتفكّرها، بكل تفصيلة في حياتك لازم تكون ماشية على أساس أنت شايف نَفْسك إزاي، في شغلك، في علاقاتك، لوحدك، مع ربنا، كل حاجة. بلاش كلام عن الشغل، تعالوا نتكلم في الحياة اليومية، لأن الاستحقاقية برضو موجودة في حياتنا اليومية. لو عايز يكون عندك استحقاقية عالية كبر نفسك، غليها. كان عندنا واحد في الشلة بيجي ويروح بأوبر، ما احنا معناش عربيات، فهو بيجي ويروح بأوبر. نقول له يا ابني ما تركب مواصلات وتوفر على نفسك، هو انت هبل؟ وهو أبدا مصمم يركب أوبر عشان لبسه ما يتبهدلش، عشان يبعد عن العرق والتلزيق بقى والحر والجو ده. احنا كنا شايفينه هبل وكنا شايفينه شايف نفسه. بس انا لما تعمقت في قصة الاستحقاق دي لقيت ان هو عنده حق. اولا هو عنده احقية ان هو يعمل كده لان هو الحمد لله معاه فلوس،
هو مش واحد شحات وعمال يجي على نفسه ويبهدل نفسه عشان يركب اوبر. تاني حاجه بقى، هو شايف نفسه انه يستحق يكون مرتاح، يستحق يكون نظيف. وفعلا لما بنتفق نروح مكان، اللي يجي متاخر، اللي يجي مبهدل من العرق والحر، اللي يجي متعصب ومتخانق مع سواق الميكروباص ولا مش عارف سواق المشروع، واللي ما يجيش اصلا عشان مش لاقي مواصلات، انما ده بيجي مهندم، داخل كده بالشياكه، جاي براحته، جاي في ميعاده، يقعد هادي، دماغه رايقه، ما بيستعجلش في اللبس. ما بيستعجل، ما هو مرايه، ملك زمانه. انا استحق اكون مرتاح. ابهدل نفسي ليه في المواصلات وانا معايا فلوس اريح نفسي؟ هتكلم عن نفسي، انا لو معايا فلوس هركب الاوبر، لو معيش فلوس هركب مثلا مشروع ولا ميكروباص واخد لي الكرسيين اللي قدام. معيش فلوس خالص، هحاول انزل في وقت مش حر، في وقت ما فيهوش ناس كتير، عشان اريح نفسي. هريح نفسي بكل الطرق الممكنه وبكل الامكانيات اللي معايا، عشان انا استحق ده. اصلا انا لو ببهدل نفسي ومعايا فلوس في جيبي تريحني، يبقى انا ما استاهلش الاستحقاق اللي انا عايزه، ما استاهلش اقول انا استحق اكون مرتاح، استحق اكون مبسوط. طب ما انت معاك وما بتعملش. اللبس، انا كنت صيف شتاء انزل اشتري اي حاجه، اروح بقى للمحلات اللي هي يقول لك ايه، اشتري 4 قطع بسعر واحده، وامشي دنيتي، والخامه تكون معفنه، اول ما تحطها في الغسيل تبوظ، اول ما تنزل من باب البيت تلاقي نفسك الريحه بقت وحشه، تمسك في العرق بتاعك تخليه اوف ينطلق، إيه بقى، هدهد والله كان في هدهد، ده نقار الخشب ولا هدهد ده؟ والله هدهد. استنى اشوف، معلش هقطع الحلقه عشان اوريه لكم. اهو، او ماي جاد، هو ده الهدهد اهو اهو، ما شاء الله بجد جميل قوي. يا ربي، انا اول مره اشوف هدهد قريب قوي مني كده. كنا بنتكلم في ايه؟ كنا بنتكلم في اللبس المعفن. إيه اللبس بقى يقطع منك، تمشي كده تلاقيه، عارف الفتله لما تطلع من اللبس، ما هو لبس معفن بقى اي حاجه. لحد ما في مره كان معايا فلوس وكنت معدي من قدام محل براند كده حلو، كان نفسي اشتري منه من زمان بس هو غالي وكان عامل تخفيضات. دخلت، الفلوس اللي معايا كلها كفت تيشيرت واحد من هناك عموما يعني. التيشيرت اللي انا جبته يا جماعه ده كان تحفه، هو لسه موجود، تحفه، مهما اغسله كل ما يتغسل كانه جديد. انزل ابهدله رايح جاي مشاوير، هو زي ما هو، ما بيبوظش الدنيا، ما بيقطعش، ما بي الفتلات دي ما بتطلعش منه، ما بيمتصش ريحه، ما بيعرقنيش، ما بيعمليش حساسيه، زائد انه شكله حلو فمديني ثقه في نفسي كده، بتاع شكله حلو دايما، شكله حلو دايما، ما حلو قوي، بحبه مبسوط بيه لاني كنت جايبه من اول مرتب ليا يعني. هو ده اللي انا استحقه يا جماعه. انا شايف ان انا استحق يكون شكلي حلو، فالبس احسن لبس. معيش فلوس، انا بقول لكم عن نفسي اهو، انا معيش فلوس اجيب لبس، ما اجيبش حاجه معفنه، بستنى لحد ما فلوسي تزيد واقوم ايه، جايب لبس نضيف. فانا خلاص دلوقتي بقيت بسعى ورا استحقاقي. انا ما البسش حاجه الا الكويس، ما البسش حاجه الا المريح، ما البسش حاجه الا النضيف، لاني استحق البس الحاجه النضيفه والكويسه. انا لو شايف نفسي استحق اتعامل باحترام وتقدير واكون متشاف واجذب العين اول ما ادخل، يبقى المفروض يكون مظهري كويس، انا استحق اكون كويس واستحق اكون شكلي كويس. الاكل، الاكل لو انا شايف ان انا استحق حياتي تكون صحيه، حياتي تكون نظيفه، بقى اكلي اخد بالي منه، ما اروحش اكل اي حاجه من الشارع، محل مش عارف ايه، عربيه مش عارف ايه، لا، ده ما ده مش صحي مهما كان طعمه حلو. لا، انا عارف ان في حاجه غلط في الموضوع. ما اروحش اكل زيوت، ما اكلش دهون. معيش فلوس اروح مطاعم غاليه، اقعد في بيتي اكل في بيتي اكل نظيف. الاكل فكرته في النظافه مش في المكان. انا شايف اني استحق ان انا اكون صحي ونظيف، فما تنازلش عن ده ابدا مهما كان. شفتوا كل الاختيارات البسيطه دي انا بختار ايه في حياتي؟ ان انا دلوقتي بصحى، بركب، بلبس، باكل، اختيارات بسيطه جدا وفي يومنا العادي، بس اختياري لنفسي، اختياري اني احقق استحقاقي واعيش فيه، ده اللي بيفرق. عندي حاجه بسيطه جدا وتفاصيل يوميه بسيطه بس بتفرق فرق السماء والارض. انتوا عارفين بقى ايه اللي بيحصل؟ انا دلوقتي بدات اشتغل اكتر، اتعب اكتر، بدات احاول ادور في شغل، اذاكر وادور على شغل في اكتر من مجال، وفعلا ده بيحصل، وبطور نفسي وبيجي لي دخل زياده. ليه؟ انا بعمل كل ده علشان ما اكونش غني ومعايا فلوس كتير، لا، عشان اعيش الحياه اللي انا شايفني استحقها، وفعلا ده بيحصل.
دلوقتي ما باجيبش لبس غير اللبس النضيف، ما باكلش أكل غير الأكل النضيف، ما باخرجش خروجات غير مع ناس كويسة، باعمل كل حاجة عشان أعيش الاستحقاق ده. وفعلًا أنا دلوقتي بقيت شايف نفسي إن أنا أستحقه، أنا ليّا أحَقيّة بيه. تعالوا أحكي لكم حكاية أنا سمعتها من واحدة على التيك توك، والحكاية دي هتفيد قصتي جدًا. هي كانت بتقول إن هي شخص كان من طبقة مادية متوسطة لبسيطة، والمكياجات بتاعتها كانت بتجيبها من أماكن في السوق عادي، حاجات رخيصة يعني. ففي مرة هي اتهورت وجابت الروج اللي بيتحط على البُق ده، جابته من براند كبير وكان سعره غالي جدًا، أكتر من المكياجات اللي عندها كلها. قالت إن هي قعدت تستخدمه لحد ما خلص، جات بقى ترجع تاني للحاجات القديمة بتاعتها الرخيصة، ما عرفتش. عملت إيه بقى؟ اشتغلت على حياتها، غيّرت طبقتها المادية في المجتمع علشان تقدر تتحمّل تكلفة الروج اللي هي عايزاه وتجيبه على طول. تعالوا بقى نشوفها بشكل أعمق شوية. هي تعبت واشتغلت على حياتها علشان تغيّر مادياتها، علشان تقدر تتحمّل تكلفة الاستحقاق اللي هي شايفة نفسها فيه. شُفتوا الاستحقاق عمل إيه؟ هي عشان جرّبت العيشة الكويسة، العيشة الحلوة اللي هي تستحقها واللي هي شايفة نفسها فيها، خلاص أنا ما أقدرش أرجع للعيشة اللي بعد كده، اللي قبل كده. أنا هاعمل كل حاجة علشان أعيش العيشة اللي أنا شايفاها في دماغي، وهي ده اللي هو ده اللي عملته. الاستحقاق هنا اللي هي عيشته لنفسها، والشعور اللي هي قالت أنا لازم يكون عندي أحَقيّة بيه، خدها من الفقر للغنى. هي بتقول إن هي بقت غنية، أو هي كان باين عليها في الفيديو الصراحة كانت غنية جدًا. ده اللي بيعمله الاستحقاق، وأنا مش هاطوّل عن الجزء ده يعني. الاستحقاق يا عزيزي مبني على إنك شايف نفسك إزاي، وبتعمل إيه عشان تحقق الصورة دي. بتهيّأ جسمك وعقلك وروحك وكل حاجة فيك عشان تكون جاهزة للاستحقاق اللي أنت عايزه. بتعدّل حياتك كلّها عشان تكون ماشية للاتجاه اللي أنت شايف نفسك في نهايته. وده مش كلام بقى بتاع حقق حلمك، حقق هدفك. هو أنا لو قُلت لك استنضف في نفسك وريّح نفسك وحاول تقدّرها، اختار ناس كويسة في حياتك، اختار حياة مناسبة ليك، مكان شغل مناسب ليك، هل أنا كده باقول لك حقق أحلامك؟ هي دي أحلام؟ دي الطبيعة، ده العادي. الاستحقاق ده مش حلم أو هدف صعب المنال، ده أسلوب حياة بنعيش عليه. طيب يا أدهم أنا هاعمل كل اللي أنت قُلت عليه ده، وهاسعى ورا الاستحقاق، وهاحاول بكل ما أقدر عليه، وهاركّز في التفاصيل. إيه النتيجة بتاعة كل ده؟ هتلاقي علاقاتك بتتغيّر. الناس اللي كانت واقفة على دماغك، بيخلّيك قاعد تفكّر كتير، الناس المؤذية، هتلاقي نَفْسك مش هُم، هتلاقي نَفْسك أنت بتبعد عنهم. هتبعد بهدوء، لإن بقى عندك معيار بتقيس عليه علاقاتك قبل ما تدخلها كمان. يعني هيبقى عندك حُسن في اختيار علاقاتك. هل اللي معايا ده بيحترمني والّا لأ؟ هل بيقدّر تعبي والّا لأ؟ هل بيعاملني المعاملة اللي أنا باعاملها له والّا لأ؟ لأ، يبقى خلاص ما فيش نقاش تاني، ده المعيار بتاعي. أنا عايز كل حاجة كويسة ليّا، فده بقى معيار. أي حاجة وحشة هتلاقيني أنا بابعد عنها، هتلاقيني أنا أصلًا مش باهتم إن أنا أروح لها أو ما بتجذبنيش. هتلاقي نفسك في شغلك بقيت تطلب حقك، مش بتستحمل معاملة وحشة، بقيت تعرف قيمة شغلك ومجهودك ووقتك. ولو الشركة أو الناس اللي معاك مش مقدّرين ده، تاخد بعضك وتمشي على طول. مش هتندم، مش هتخاف، أنا عندي استحقاقية عالية، أنا أستحق أحسن حاجة. هتلاقي نفسك بتختار لنفسك حاجات في يومك كويسة مريحة ليك. هتلاقي حياتك اليومية واختياراتك اليومية لنفسك بتتحسن، وكمان من غير ما تحس بالذنب. اللبس اللي يريحك تجيبه، الأكل النضيف ليك بتاكله، الراحة اللي تقدر توفرها لنفسك بتوفرها لنفسك. كل ده هتلاقي نفسك أنت لوحدك بتروح له تلقائي، مش عشان أنت متدلع، لأ عشان أنت بتستحق ده، لأن ده أنت. الراحة بتاعتك أنت، النضافة بتاعتك أنت، التقدير والاحترام والعلاقات الآمنة دي حاجة بتاعتك أنت. ده استحقاقي، دي حاجة بتاعتي، لأ أنا مش باطلب أكتر من حقي. هتلاقي صحتك النفسية بدأت تتحسن أكتر. القلق اللي كان مصاحبك في كل قرار، الخوف من رأي الناس، الاحتياج إنك ترضي اللي حواليك، النقص اللي جواك اللي أنت بتملاه بالعلاقات السامة وهو الجوع العاطفي، كل ده هيروح لأنك بقيت متمسك بمعيار واحد بس في حياتك، وهو استحقاقك. وهتلاقي ثقتك بنفسك بقت أعلى، ومش الثقة بقى اللي هي بتاعة أنا وقفت قدام المراية واتكلمت، أو العبط اللي بنسمعه ده، لأ. دي الثقة بإنك شايف نتيجة، شايف حياتك بتمشي لقدام، فأنت بتبدأ تثق في نفسك أكتر، لأنك بتتطور، شايف التطور بعينيك وحاسه، فالثقة بتزيد، أنت مش واقف في مكانك.
كل ده الاستحقاق بيعمله. انا عايز اختم الحلقه بالجمله دي: انت عمرك ما هتوصل لحاجه انت نفسك فيها وانت ما تستحقهاش. سلام عليكم.